اليوم حلقة ماشي سهلة، حلقة فيها الفن مستوى عالي جدا، دوك من بعد تفهموا علاه. مسيو حسن بن زراريه. نسيت حتى واحد. طيب بدل عليا بابك. الماكلة تاع سوق راس كيف ما قسنطينا ما كاش conflit. تبدا تفضح. هذوك. انا نقدر نلعب هكذا. كم نقدر نلعب هكذا. ايه في واحد البلاد قسمتينا ما بقاتش قسمتينا تاع بكري. nous تقولوا ميرسي جعفر قاسم. Non, et ça va pas faire plaisir الناس بكل, mais je vais le dire quand même. Le courant ne passe pas. طيب شكون اللي تخدمي؟ تكوني مسوفره دراهمي تديهم. انا العائلة تاعي هي passe avant tout. قسمتينا كانت محطوطة de côté، c'est le TNA qui part، le TRC ne part pas. تحبيني؟ Bien sûr. يدير عليا زوجه ثانية ولا نطلق؟ لا راح يديروا لي مشكل. هذا هو السند تاعك، surtout احنا نقولوا خوك الكبير، خويا الكبير كتافي. كي تقول كتافي تعرو c'est ça. ربي يرحمه ويوسع عليه، راه في ظل الحق كاع رايحين ليها، ربي يرحمه ان شاء الله. ومخرج من les États-Unis il a fait appel à moi. سامي حسن ويضحك ويقول في زوج راني في الفايدة. ساعتين تهضروا français عندي من ماشي comédien. هو هنا على بالك. ايه دابا بديت كلش في ناس.